رجل أحد الدكاترة يقول: زرت يوم من الأيام أسرة من الأسر، تعرفت عليهم. يقول: ونحن نتحدث في بيتهم ونسولف، يقول أحد كبارهم رجل كبير بالسن يقول: دعني أحدثك قصتي. شوف القصة الغريبة اللي صارت لي. يقول: يوم من الأيام وأنا شاب، كنت توني أسوق السيارة ومتهور مع الشباب حالي حال الناس. يقول: شفت لي جرو كلب صغير في الطريق، وبعض الكلاب الصغيرة وأمهم. يقول: فقلت حق أصحابي: شوفوا حق هذا الكلب ايش بسوي فيه الحين. يقول: هم يهربون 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 لين يقول وطأت الكلبة بالسيارة. يقول: لا زلت أذكر الدم كيف تطاير. يقول: كنت أضحك وأصحابي يضحكون. يقول: يعني ايش بيصير في النهاية؟ كلب، يعني الله بيعاقبني على كلب وذبحته. يقول: كنت أشوف في مرآة السيارة الأم جاية حق ولدها، يعني تحاول تلعقه، تحاول أن تقيم الولد، الجرو مات. يقول: دهسته بالسيارة. يقول: مرت الأيام، كبرت. يقول: تزوجت وأنا ناسي القصة. يقول: كبر ولدي وصار عمره 18 سنة. تخيل الولد بهالعمر، ترى القلب يتعلق فيه، خلاص صار رجل الحين، تخرج من الثانوية. يقول: قاعد أسوي أوراقه عشان يدخل الجامعة. يقول: في يوم من الأيام وقفت سيارتي أنا وولدي رايحين نخلص أوراق الولد، ما شاء الله ولدي الحين بيدخل الجامعة ونزوجه. يقول: ولدي وقفت بالسيارة، قلت له: روح انزل الشارع الثاني، صور الأوراق وتعال، يبي يصور أوراقه حق الجامعة، شوف بأي لحظة بأي موقف. يقول: أنا طالعة بالمرآة السيارة، نزل من جانبي، راح والشارع يقول مزدحم بالسيارات. يقول: ولدي وهو يتجاوز الطريق جاءته سيارة مسرعة أمام عيني وأنا قاعد أشوف. يقول: دهسته سيارة. يقول: وسال الدم في كل مكان. يقول: ركضت ألحق على ولدي أريد أن أنقذه. يقول: نظرت إليه، ولدي ينظر إلي وهو يلفظ أنفاسه الأخيرة. يقول: حتى مات بين يدي. يقول لي الدكتور يحدث، يقول الرجل الكبير، يقول دمعت عينه وهي يحدثني بالقصة. يقول: والله وولدي يموت ما تذكرت إلا قصة الجرو الذي دهسته بالسيارة، جزاء وفاقا. وتلك الأيام نداولها بين الناس، ما تفعله بغيرك سيصنع بك. الراحمون يرحمهم الرحمن. العكس بالعكس.